السلام عليكم. بالنسبة للمغرب ديالنا كنتمناو انه يزدهر وانه يتطور ويولي بحال البلدان الاخرى اللي نموذج، بحال الدول الاوروبية والدول اللي فيها قوانين. وبالتالي باش نحصلوا حنا على هذا الشيء خصنا يكون عندنا التعليم مزيان. عندنا حنا التعليم ما كان نقراو بالعربية وكنخرجوا لل domaine de travail كنلقاو الفرنسيه، كنلقاو مشكل. اذا ولا بغينا نقراو في les centres كنلقاو les centres، يعني كنتباراو حنايا 1000 واحد وكيخدموا كيكونوا باغيين هما غير 24 واحد، وبالتالي ما كتكونش فرصة ديال التكوين للشباب كاملين. بالتالي كيكونوا في سوق الشغل ما كيكونش، واللي بغى يقرا في ال privé في الخاص خاصو واحد 15 مليون باش يقرا، باش ياخذ un diplôme، باش يخدم في شركة او في شي سميتو او شي entreprise، c'est tout. كنتمنى انه حتى المواصلات هي كاين مشكل في transport، الناس ما كتلقاش فاش تركب وكتزاحم، كتخلص ticket وما كتبركش، كتبقى واقف. ça rien à voir، يعني باش تخلص وتبقى واقف خاصك تخلص وتبرك. يعني شكون انا ما مستافدش ملي كنخلص ونبقى واقف ونتزاحم، وتقدر تمشي ليا تليفون يقدر نتسرق وداك الشيء. اذا انا خاسر في هذه البلاد هذه. خصني اذا transport، خص الحكومة توفر لنا transport للجميع، والناس اللي ما عندهمش les moyens باش يقطعوا les tickets خاص الدولة دير لهم بحال حتى هما يوليو يركبوا، لان كل شيء خصو يكون عنده الحق في التنقل. وشكرا. Si on coupe, on Bon. coupe. On n'a pas beaucoup de cartes, on coupe.